بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. إخواني أخواتي، اسمحوا لنا على التعطيل اللي عطلنا. وقناتكم المهاجر هي ديالكم وإليكم، تطلب منكم باش تعاونوها وتساعدوها بالانتقادات ديالكم، بالتدخلات ديالكم، بالاشتراكات ديالكم، باللايكات ديالكم. إخواني أخواتي، كاين موضوع مهم غادي نتكلموا عليه اليوم. غادي نتكلموا عليه ونفرقوا بيناتنا. شنو وقع البارح؟ البارح كان عرس سياسي كبير في المغرب. هذا العرس السياسي الكبير هو الانتخابات اللي كانت انتخابات جهوية جماعية، أي الجماعات المحلية وبرلمانية. إذن هذا هو العرس اللي كان البارح. هذا العرس السياسي الكبير اللي داز في ظروف ديمقراطية، ظروف احترمت فيه جميع الحقوق. هذا الشيء يدل على أن المغرب غادي في الديمقراطية، وغادي في الحريات العامة، وغادي دائما في احترام حقوق الإنسان. وهذا الشيء راح تتشد عليه المنظمات الوطنية والدولية اللي جات تدرق. أكثر من 100 مراقب دولي من منظمات مختلفة كانوا تيراقبوا الانتخابات، وأكثر من 4000 مراقب كانوا، منهم جمعيات حقوقية من مغربية، كاين من الدول العربية، وكما قلت المنظمات الدولية. والجميع تشهد على أن الانتخابات دازت حرة ونزيهة، وما أدل على ذلك أكثر من أن شفنا احنا في التلفزيون بأنهم المراقبين تيدخلون المكاتب ديال الانتخابات، تيشوفوا كل شيء، تيشوفوا المخبأ فين تيدخل الواحد باش يصيب الورقة ديالو ويجي ينزلها في الصندوق، تيشوفوا المكاتب ديال الناس اللي مكلفين بداك العملية، تيشوفوا حتى من واش كاين احترام التباعد الجسدي، واش الاحترامات الصحية كاينة. إذن وكلهم شهدوا بهذا الشيء وقالوا بأن هذا الشيء داز في أحسن الظروف وفي أحسن ما يكون، والحمد لله هذا شرف للمغرب. إخواني أخواتي، البارح كانت انتخابات 395 برلماني البارح تفرزت، وكذلك مستشارين جماعيين وممثلين ديال الجهات. إذن هنا كان عرس، كما قلنا عرس كبير، وهذا الشيء داز مزيان وداز بخير وعلى خير، والشعب المغربي كان في أعلى مستوى ديالو سياسيا وديمقراطيا وكلشي. كان الاحترام التام، احترام تام بين المواطنين، وكل شيء غادي بواحد نظام عالي، نظام اللي قليل الدول اللي كان فيهم. احنا شفنا في التلفزيون كيف الناس مصفين تيعاينوا وما كاين لغوات، ما كاين حتى شي حاجه. وهنا تيتبين بان الشعب المغربي شعب واعي مزيان، واعي سياسيا، واعي اجتماعيا، واعي بكل شيء ديالو. وهذا الوعي ديالو جاء كيف جاء. نتوما شفتوا انتخابات دازت والشعب صوت 31 حزب، والشعب عزل الحزب والناس ديال الحزب اللي غادي يمثلوه احسن تمثيل، واللي ما عزلش راه عارفون بانهم ما كانوش يمثلوه وما غيمثلوهش. اذن هنا الاختيار ديال الشعب المغربي، ديال المواطن المغربي، وقع على
ثلاثة الأحزاب الأولانيين، وهي التجمع الوطني الأحرار والأصالة والمعاصرة وحزب الاستقلال. هادو خرجوا هما الأحزاب الكبار في الانتخابات. ندوي شوية على التجمع الوطني الأحرار. التجمع الوطني الأحرار دوز هاد التجربة وعاود، وكان في البرلمان ديال 1977 78 وديال 1984، وكان الرئيس ديالو سي أحمد عثمان. وهذا الحزب أعطى ما أعطى، في الحقيقة أعطى سياسيا وأعطى اقتصاديا وخدم الوطن مزيان. والآن هو اللي جا الأول وتيتمثل، وجا الزعيم ديالو هو سي عزيز أخنوش. سي عزيز أخنوش راه راجل معقول، راجل ولد الناس، راجل معقول معقول معقول، وإن شاء الله الرحمن الرحيم غادي ينجح كرئيس حكومة، وغادي تزيد البلاد تتقدم تحت ظل صاحب الجلالة محمد السادس نصره الله، اللي هو الصاهر على الوطن، صاهر على المغرب، صاهر على الشعب المغربي. وراكم تشوفوا شنو تحقق في عهده. الحمد لله الدولة ولات الدولة المغربية ولات دولة كبيرة معترف بها عالميا. وهاد الانتخابات راها جات تتكرس داك الشيء، هاد النتائج جات تتكرس داك الشيء. إذن إن شاء الله الرحمن الرحيم غادي يكون نجاح كبير للحكومة، وداك الشيء اللي تنتمناو لها. وغادي المشاريع اللي مرسمها راها غادي إن شاء الله الرحمن الرحيم غادي تخرج بها وغادي تخرج عن الوجود. ومنهم مشاريع اللي شتنا، واحد مشاريع مزيانة بزاف، كمثلا الصحة. أن حزب التجمع الوطني الأحرار دوا على أنه من الناحية الصحية غادي يدير ورقة، أي دي كارت. هادوك لي كارت غيكونوا عند كل مواطن، باش ملي يمشي للسبيطار يمشي بداك لاكارت يدوز بها. من طبيعة الحال الدواز في السبيطارات وهذا غادي يكون بلاش. بالنسبة للدواء ما غادي يبقاش يمشي يشري الدواء يخلصو ويعاين تضرب له لاميتويال، تضرب له التعاضدية، لا غادي يبقى يمشي يخلص الفرق فقط. وهذا الشيء كاين في بعض الدول الأوروبية. تدخل مثلا وبعض الدول الأوروبية، وكاين اللي الدول اللي ما تتخلص عليه شي حاجة قليلة. هو نفس الشيء راه عندنا حتى في المغرب، حتى في التعاضدية ديالنا كاين بعض الدواء ما تيردوا لك عليه كلشي. كاين بعض الراديوات ولا التحاليل تيردوا لك عليه ثاني، يردوا لك عليه مزيان بزاف هكذا. هذا هو المشروع اللي يعجبني أنا اللي عازم حزب التجمع الوطني للأحرار باش يخرجوا من الوجود وعما قريب. لأن ما نساوش كذلك أن الأصالة والمعاصرة عندها الناس ديالها، الناس مهمين، ناس سياسيين، الناس تيخدموا الوطن ديالهم، الناس تيبغيو المغرب ديالنا كما تنبغيوه كلنا. كاين حزب الاستقلال تا هو كان فيه ناس مزيانين بزاف، عاد كان ناس مزيانين وسياسيين وتيحبوا الوطن ديالهم، وحنا كنا تنحبوا الوطن ديالنا. وهذا الشيء كامل، وهذا التقدم اللي كاين، وهذا المشاريع اللي غادي تكون من طرف الحكومة المقبلة راه دائما تحت إشراف صاحب الجلالة نصره الله سيدنا، اللي هانتم تشوفوا الحمد لله المغرب صحراء مغربية.
كل شيء اعترف بها مغربية، وذلك بفضل صاحب الجلالة، ما نساوش هذا الشيء. الصحراء مغربية، أول أكبر دولة في العالم اعترفت بها. ودابا حتى الدول تبارك الله كل شيء تيدير القنصليات ديالو في الدخلة وفي العيون، والناس غاديين، والناس تيجيو على برا من ميريكان يشريو الديور باش يسكنوا في الدخلة ولا في العيون. والشعب المغربي والسكان ديال الصحراء بينوا عن حبهم للملك ولوطنهم، أنهم في هذه الانتخابات صوتوا بكثافة وعطوا واحد الدليل قاطع، وبينوا للعالم وبالأخص للأعداء ديال المغرب بأن الصحراء مغربية وستبقى مغربية، ولن متى شي واحد ما يقدر يقيس الصحراء مغربية. وبهذا يكون المغرب قد أنجز إنجازا عظيما في هذا الاستفتاء اللي تيجي بعد إصلاح الدستور ديال 2011. هذا الاستفتاء الثالث من بعد ما كان إصلاح الدستور في 2011. وهذه الإصلاحات دائما زايدة، ودائما هي غدا في صالح المواطن المغربي وفي صالح الشعب المغربي، وتيسهر عليها سيدنا الله ينصرو. وإلى اللقاء في حلقة أخرى إن شاء الله.